السلام عليكم خوتي خواتاتي، كدايرين؟ بخير عليكم؟ هانيين؟ دايرين مع الصحه؟ ان شاء الله خوتي تنتمنى هذا الفيديو يلقاكم على خير وبخير، تمام الصحة والعافيه. ايوا خوتي، مبروك عواشركم، شريتو الحواله ولا مازال؟ ايوا هي هذيك خوتي، بغيت نشارك معكم الغديوه ديال اليوم. بغيت ندير حوته في الفران، بطاطا ومطيشه. هي الحويته هي هذه، انا نظفتها خوتي. كنبدا معكم direct. هنايا خوتي الشرموله درت حامض مصير مرقد وشوية القزبر، شوية المعدنوس، درت شوية الروزمارينو. ما كثرش العطريه باش هاد الحوت ما كيستحقش بزاف تاع العطريه باش يبقى بنين. درت تحميره، شوية كمون، شوية السودانيه، شوية ديال شنو ثاني يا ربي، شوية تحميره حمراء، شوية البزار، نزيد شي شوية ديال سكينجبير شوية خوتي، حيت هاد الحوت راه الصراحة بنين ما كيستحقش بزاف تاع العطريه. mais حنا المغاربة ضروري الشرموله. كطيح ليا الكمام ديالها. ايوا بغيت نشارك مع خوتي غديوتي وانتم عارفين بكم. المهم هي هاد الشرموله، ها هي بونه تهبل. ودابا خوتي direct غندير البطاطا، نحط نفرشها، نفرش شوية مطيشه، نحط الحويته صافي. ما غنديرش فلفله وداكشي كله، لا غندير غير هكايا باش يجي داكشي ال gusto ديال الحوت يجي باين. ايوا هي هادي، قلت بديت déjà، بديت قلت باش تعرفوني خوتي ما كنديرش ما كنعرفش المونتاج. قلت هي هذيك نبدا مع خوتي déjà نكون نظفت الحوته وداك الشيء باش يتفرجوا معايا شوية في المنيو، في الطريقة كيفاش. خوتي راه كلشي ما شاء الله، كل واحد وطريقته، كل واحد داكشي على اليد اللي كانت بنينه، كل واحد كلشي راه كيعرف دابا يطيب. غير اخوتي بغيت نشارك معاكم اخوتي اللي كندير وصافي. ندير بطيطه ونص، درت وحده حمراء وحده بيضاء. ايوا هي هذيك. والله الا خوتي ديك اللي ما قادراش، حتى جات بنتي من المدرسة عاد هاد الايامات شوية عندي شوية الجري، نتوما عارفين اخوتي الغربه. ايوا هي هذيك، البارح بحال داروا لي واحد العملية صغيره، خاصني نجي نرتاح اخوتي. والله الا جيت وبقيت واقف، غسلت المواعن، دابا الكوزينة نظيفة بعدا كاينه، جيت direct بديت الغدا. ايوا هي هذيك خوتي، direct ندير لا بصله والو خوتي، غندير غير بطاطا، ها هي direct بطاطا خوتي. وقبلوا لي خوتي على داكشي اللي كندير. ما عرفتش البطاطا خوتي اللي كتجي من تحت ولا المطيشه، نسيت، واخا مطيشه. تبارك الله المطيشه خوتي قداش المطيشه غالية، عشقتها وشريتها كبيرة عند الزينات. ندير لها هكا نيت. المطيشه خوتي مبقاتش كي زمان، شو ديك البيوضيه اللي فيها، شوف تبارك الله كتشوفها من برا كيفاش دايرة. ايوا نقولوا بسم الله وناكلو خوتي، اش غنديرو؟ نبقاو نحلو مطيشه عاد نشريوها ما تجيش. ايوا هي هذيك اخوتي. هنا الجو الشتاوات والبرد، نتوما خوتي كي داير عندكم الجو؟ انا قالت لي اختي في المغرب كاين الشمس. ايوا هي هذيك اخوتي. المهم نزيد شي شوية واقيلا، بس عاد نخليها باش نحط من الفوق هادي. شوية المطيشه صافي، غير هكا خوتي شوية المطيشه وداكشي غادي نخليها من بعد هي الحامض. ودابا خوتي غنشد الحوته باش نجي نقطع، ندير لها 3 طريبات هكا. قلت لي مشيت نعطي ليدي هكا خوتي. راه دابا خوتي عطلت على الغدا ولكن الله غالب. نشرملها خوتي هكا. نحط فيها داكشي لداخل واخا هي ما تستحقش، ولكن اخوتي عزيز عليا الحوت المشرمل. ايوا ها هي حطيتها حدايا تحت المطيشه. نحط هاد شوية اللي شاط في العطريه وندير هذيك. ايوا خوتي نزيد عاوتاني نحط المطيشه. المطيشه خوتي من شريتها وانا محافظة عليها، طيبت الصغير طيبت الصغيرة وخليتها هي هذيك كتابت لخوتها. كتابت الحوت اخوتي. دابا نحط الحويمضات هكا، ندير التومات، شريت ليها جوج تومات لداخل. قادرة نوقف خوتي، ظهري كيضرني، الجو عندنا تيتخلط. وهي هذيك اخوتي. دابا غنحط الماء ودي خواتو في الغاز، ماشي مشكل كاع. دابا شوية خواتي، دابا نشعل بلاتي تنمسح هنا واخا. اودي شوش درت هادشي. خويت في البوطه الغاز. عاقب خوتي غير داكشي اللي كندير والله العظيم، واخا شوية ديما كيما العادة. هاد وريقه سيدنا موسى حتى هي نلوحوها. ايوا هي غندير اخوتي. قلت لكم راني عندي شكون تيحبطني والله اخوتي. هذاك السيد ما بغاش يعطيني اتساع اخوتي، كيصيفط ليا ال message مع بنتي الصغيرة. قلت شفتوني اخوتي شوية مدايره، انا عندحك اخوتي، ولكن هو تيحسدني على والو، ما درت حتى شي حاجة اخوتي والله ما دايرة حاجة، داخله سوق راسي مريضه تابعه دوايه تابعه الفيزيتات ديالي. كان درت هاد اليوتيوب اخوتي باش نستنفع منه صافي، ما عنديش يعني شي حاجة في حياتي اخوتي. المهم اخوتي غنشعل دابا البوطه، نديرها ال maximum قوية بلاتي، نغطي بعدا هذاك الحوت باش يبقى ليا رطب. ما عنديش اخوتي الاخر داك ورق الزبدة، ما عنديش، غندير هذا direct. خوتي تبقى طيبة طيبة. نساوي واحد جوج ثلاثة، بسم الله باش نحل عليه خوتي ال maximum، ومن بعد كيبدا يغلى نقص من البوطه. صافي حطيته خوتي نخليه. المهم ما عنديش وقت محدد، كنشم ريحه الطياب راه كنحل عليه. وهي هذيك اخوتي، غير سامحوني راه شفتوني واقيلا بحال مدقدقه بحال اخوتي، غير الاحباط اللي هذاك السيد بو بناتي ما بغاش يعطيني اتساع، كيحبطني اخوتي، تيحبطني، تيصيفط ليا الطفلة تيبقى كيوصلها المدرسه، ماشي كيدير شي حاجة من قلبه، non، كيدير شي حاجة غير ما درت ليه انا والو. تيصيفط ليا يعني دايرة اليوتيوب، حاضيه اليوتيوب. انا ماش غناكل ونشرب اخوتي، مداير عليا 50 مليون تاع الدين هوايا. ونقولوا لي خوتي تنعيش في الدوله، خاصني نخدم، يسهل عليا الله نبقى نخلص بشوية بشوية خوتي. هذا اللي انا قصدي، ما قصدي حتى شي حاجة خوتي. الدنيا راه فانيه والله القسم. والله اخوتي حبابي سامحوني الا شفتوني شويه، انا نضحك، طبيعي نضحك، ولكن شكون خلاك تضحك اخوتي؟ شكون خلاك تضحك وشكون خلاك اخوتي ما يعطيكش حتى اتساع؟ وهي هذيك اخوتي، نكمل معاكم هادو ها همايا، شنو غيبقاو ليا اخوتي تاني الماعن خوتي فيهم البركه. والله خوتي حبابي ما تنكون راه تا جات بنتي من المدرسة عاد نط، ما درت ليه حتى شي حاجة خوتي. واحد نا تونسي نرجسي والله العظيم اخوتي، درت فيه الخير اخوتي ودرت فيه زعما كي هضرت معاه الخايب، لا في الاخر راني ما ندير حتى شي حاجة اخوتي. انا دايرة اليوتيوب خوتي لحقاش ما عنديش الحق نخدم اي خدمه، انا مريضه عندي invalidité اخوتي، كتعطيني الدولة الحمد لله، ولكن ما نقدرش باش نسافر عند والديا ونخلص الديون ديالي. ايوا هذاك الشيء خوتي، قلت ندير هاد الخدمة انا في داري، نخدم في داري. هو تابعني اخوتي، تابعني ماشي تفارق مني. متعابس والله. شجعتني اختي، هضرت ثاني معايا من المغرب، قالت لي غادي نمشي نطيب الغدا، وتا انا خوتي قلت اجي ندير انا ال courage ونمشي نطيب الغدا. هي وخوتي الله يبعد عليا وعليكم ولاد الحرام وبنات الحرام كما بعد الله من يشرق على المغرب. بشر ولا خايب اخوتي. دابا الحمد لله على ما قسمت ربي، الحمد لله ونشكروه اخوتي حبيبتي. انا بنت الناس، بنت الناس ورانا دعيتو، ولكن دعيتو الله، الله هو كل شيء، هو الحاكم، هو كل شيء، الله تيستجب. ايوا هي هذيك اخوتي، نحس في راسي مريضه كنهضر على السيف اخوتي. هذا حال اللي ما عنده زهر. كيف كان الله. درت معاكم هذا الفيديو غير قبلوا عليه اخوتي، خفيف ظريف. ظريف اخوتي. الله يكرمك. ليا خوتي هنا، يطيح ليا هنا الماء، نخاف نسرق الزيت. هي هذيك اخوتي، خليكم هنايا خوتي حبابي، وقبلوا لي على هذا الفيديو شوية تشوفوا فيا مدقدقه، شوف راسي ضايخه عليا خوتي. الحاجة الوحيدة اللي كتدوخني في هاد الدنيا خوتي المشاكل، ما تندير حتى حاجة خوتي تياديني كيتبعني صافي، كل واحد تيسكن بوحدو، كل واحد اش بغيتي عندي، مرضتيني، ما خليتيني ندير حتى حاجة في حياتي، دارنا ما وصلتش عندهم 6 سنين بسببه هو. خوتي اش باغي عندي؟ تندعيتو غير الله وهالعواشر. ما نكذبش عليكم اخوتي، ما نقدرش نكذب عليكم نقول لكم مثلا انا لاباس. والله اخوتي عقلت اجي نشارك مع خوتي هذا الفيديو ويعرفوا حالتي. والله العظيم اخوتي راسي عرفتي شنو بحال، ما نكذبش عليكم. المهم سامحوني اخوتي كنشكي عليكم، وراه نتوما عائلتي في المغرب بعيدة عليا اخوتي، باش نشكي عليهم غادي نضرهم، نقول لهم راني مريضه، هي déjà مسكينه مريضه كدير ال dialyse، الوالد مسكين كبير عيان حتى هو، نشكي على خواتاتي. نتوما عارفين كل واحد ومشاكل، كاتمه كلشي في قلبي يا خوتي، وكنشارك معاكم كلشي، يعني مشاكلي حياتي، نتوما فيكم كلشي، تنحس بكم قراب مني بحال جالسين معايا، كتعطيوني comment زوينين وكتشجعوني. وخوتي اللي شجعني ودخل عندي وشجعني وخلى لي commentaire زوين، بغيت ربي يعطيه مناوي في خاطره وهالعواشر المباركة. يلا خوتي حبابي، امح عليكم، استودعتكم لله خوتي حبابي.